بونجور لي زامي، السلام عليكم الاخوان. مبروك على الناس اللي ربحوا اليوم معنا الكينتي بلوس اكاين سيغ ميغ. اليوم لاكورس كانت فيها 4 دليلين اللي جاو، 4 دليلين جابوا 14 من واحد لا لين، وجابوا 8 من اللين اخرى، و5 من اللين اخرى، و9 و3 من لي زوتخلين. انا في لا فيديو حطيت لكم 4 ديال الخيول، والان نون بارطون بقى لو غوغري اللي كان عندي فيه، لان هو رقم 8. رقم 8 ملي كان الان نون بارطون راه البلاصه ديال رقم 8 خصو يتزاد. وانا كنت كنتمنى البقيه لي زابوني اللي عندنا في القناه حتى هما يربحوا معنا. على اي هذا شخص من الناس اللي مابونين معنا في الواتساب هو اللي ربح هاد الديزوردر هذا 6 د الخيول. بامال خلص شي شويه، ماشي مزيان ولكن صافا. نشوفوا شحال دار لنا هاد فوالا. ها الخلاص اللي دار لوردر ايتي نيون، كان نيون لوردر ديزودر 11129 درهم. البونيس 4 829 درهم. البونيس 3 262 درهم. تقريبا عطاوه في المجموع تقريبا مليون 12000 درهم، تقريبا شي مليون و40 بصحته وراحته. ونتمنى البقية ديال لي زابوني اللي عندنا حتى هما يكون معاهم الحظ في القريب العاجل ان شاء الله. نرجعوا لي كينتي ديالنا دابا. لو كينتي غدا عندنا الخوت في فانسين دوما ميركودي ريونيو 1 بروميير كورس فيغ 13h55 مع الوحده و55 دقيقه. هاد لا كورس اتلي 2850 توس اون ميم بوطو، كلهم يخرجوا في 2850. ما كاينش الريكول بحال المره اللي فاتت. هنا كاين ندي شوفو كي سو ديتاش، مي انا غادي نقولها للاخوه الكرام من هنايا، هو ان لا كورس غادي يجيو فيها الاغلبيه د الخيول اللي هما دي فافوري. باش نكونوا صرحاء، هاد اللي شوفوا اللي كاين دابا بعد عوده قويه ديال رقم 14 اللي ما كانش 100% في لا ديغنيير كورس ديالو اللي هو انزو ديسار. العود اللي معاه جرى وربح الكينتي ديالو. انزو ديسار جرى اخر كورسه ديالو، دار اون كورس دو رونتري من بعد ديفيرا من لي بوستيريور. دابا ديفيري من لي 4 بي. هادي راه لا بروميير فوا غادي ديفيرا من لي 4 بي. راه سوا يضرب لاغان سوا الله اعلم، سوا يضرب لاغان سوا الله اعلم. هادي لا كورس، هي هادي لا كورس. هاد الخيول كامله عاودت جرات، مثلا منهم هاد جيمبي دورجي هذا كان ديستونسا اخر كورسه. هاد لا لين هادي ما كانتش هي هاديك، هاو ديستونسا في اخر كورسه. العوده اللي جراو معاه ما بانوش، هذا عاوتاني ديستونسا او ما تبلاصاش، ربما دخل هو التاسع اخر كورسه ديالو. مي كنعرفوا لا كاليتي ديال انزو ديسار، دونك جو لو مي اون تيت دو لا سيليكسيون. انا نحط 14 في الراس ديال السيليكسيون. من بعد هاد رقم 14 عندي عاود انا متبعو وكنقول ما يخرجش من لو تير سي ديابلو كابوني. ديابلو كابوني مشى للمونتي اخر كورسه ديالو، دار تروازيام. كان كي بريباري لهاد لا كورس هادي افيك الكسندر ابريفار كيما غادي نشوفوا هنايا. هذا عود مزيان كيدير المسافات الطويله، مي سي با ان غانيون. انا كنظن بان رقم 8 يقدر ميم يربح. دونك le 14 et le 8 la base de la course avec un autre numéro que je vais le citer. كنظن 14 8 هما الباز، ومعاهم عود اخر اللي غادي هاد العود هو وصلنا له، هو رقم 6 دريم توجيس. كل عام كيجي الفانسن دو كورس كيدير كتبلاصا فيهم مع لي 4 برومي. العام اللي فات جا دار غانيون اي 4. هاد العام هذا جا دار 3 اي 4. 2850 ما عندوش مشكل، بيسك هاد لو شوفال هذا في لا لونسي ديالو العاود كيجي مور لي زوتر ابري لي زوتر. شوفوا هذا مزيان، واخر كورسه ديالو عجبتني ديال 2100 كانت عنده نمره 1 وجا من ليكستيريور وفينا مزيان. دونك لو 6 بوتونسيال بلاسي 14 8 6 باز دو لا كورس. 14 8 6 الخوت هما الباز ديال لا كورس.
عندي رقم 3 دريم avec Damien Bon, toujours différé des 4 pieds. C'est un bon droitier, mais il se place 5e 6e. كيقلب هذا كيقلب ميم ان المسافه الطويله ماشي ديالو، ولكن غادي نحتفظوا به في لا سيليكسيون. هذا يقدر يخلق المفاجاه. هذا عاود ديال يانيك هونري راكب على داميان بون، نحتفظوا به في لا سيليكسيون، لو نيميرو 3 دو لا سيليكسيون. من بعد عندي ديزير دو بان افيك هيرفي سيونو، وكنعرفوا هاد ديزير دو بان هاد المال ديال 8 طون راه كيضرب لا تور على لي زوتر شوفو، مي لحد ما كيساعفوش. هنا اخر كورسه ديالو دار 8 بلاص في الباركور، سي كلاسي 8. كانت عنده 25 متر ديال ريكول. دابا لو ميم بوتو il peut être là، يمكن له يتبلاصا مزيان. هاد رقم 12 دابا ما عندوش 25 متر. وعندي ان توكار اللي هو رقم 7، ان توكار كي نيميرو 7 سي دام دونفير افيك فرانك اوفري. ديجا 4 في الباركور، ان 13 مدايره. هادي عوده مع من جرات هنا جرات في واحد لا لين ديال 60,000 اورو كورس اوروبيان. جات 4 وكادي جا 5 افيك فرانك نيفار. دونك رقم 7 اون 6 بوزيسيون، هو المرتبه السادسه، هو رقم 7. وعندنا كادي رقم 4 مشى للمونتي دار 9. il se place toujours parmi les 6 premiers. كنظن غادي يكون غيقول الكلمه ديالو غدا. رقم 4 في المرتبه السابعه، لو 4 اون 7 بوزيسيون. وعندي هذاك العود اللي راكب علو رافاه. انا ما فهمتش هاد البريزيدنتي كيجري شاك 10 جوغ. هاد العود هذا طياره، راه معروف طياره في كاتيجوري اخرى كيجري فيها ديجا مزيان في الباركور وبالكرونو مزيان، راه كيجري ها هو دو كينتي غانيو 4. دابا هنا كيجري تقريبا ها هو جرى نهار لو 13، قبل منها جرى نهار 21 11 وجرى نهار 8 11. هذا ما كيديرش الانترفال بزاف. بيتيت خد العود هذا واش عنده روتار دو غان اون سي با، مي جو لو مي اون 8 بوزيسيون. انا حطيته في المرتبه الثامنه رقم 10. لو 10 اون 8 بوزيسيون. وعندي ان روغري ما حطيتوش اللي هو رقم 13 ايطوال دو كيزني. رقم 13 انا ما حطيتوش الخوت افيك دافيد توماه، مي سي ان روغري et vous pouvez le jouer quand même comme cheval surprise. يمكن لكم تلعبوه كعود مفاجاه. ورقم 13 دابا الشونجمون ديال لو ديفيراج هو اللي خوفني منه. كيجري ديفيري دي 4 بي ماتنون ديفيري دي زونتيريور. انا جو سي با اكزاكتومون واش يكم يجي او ما يجيش. دابا تبدلت له الصفايح، تبدلوا له. هو فاش كيديفيرا من لي زونتيريور كيديستونسي. ها هما تشوفوا لي كورس ديالو، ها هو ديستونسي. المره اللي جات 3 بلاص فين في كراون في الغازون. انا استبعدتو خفت منه، ولكن نخليه كعود ديال المفاجاه. على اي حنا سالينا لا سيليكسيون ديالنا الخوت. ميرسي دو بيان نو فيغ لو لايك كوم توجور. دعمونا باللايك ديالكم الاخوه. كنتمنى لكم حد سعيد. اليوم ان شاء الله على الساعه 9 عندنا 9:15 9:15 21h15 on a le live. Je vous souhaite bonne chance. حد سعيد للجميع والى اللقاء.